يونس بيلعبها، سلام يا هزت قلوب العراقيين، هذه هزت قلوب العراقيين يا يونس، بيلعبها وفي العارضة كرة مباغتة بتعود للعراق، هذه السلام.